قال لي تعالي لميني في المخزن بتاع الغلة من ورا. واللي حصل في المخزن ده اليوم ده ما يتقالش ولا يتوصف. ما كنتش شايفة قدامي غير شوال غلة والخرطوم الكبير ده. بصراحة أحجام عمري ما شفت زيها في حياتي، أحجام مهولة فعلا. المهم يا جماعة، أنا اسمي سلمى، عليا حلة عقد وجسمي ملوش حل. كفاية الأجسام الحلوة، البطيخة كبيرة والرمان مشدود. في يوم كنت رايحة اشتري غلة من واحد اسمه عبد العظيم، صاحب مخزن غلة ومحل. رحت له المحل، قال لي للأسف الغلة اللي عايزاها مش موجودة غير في المخزن بتاعي. قلت له طب يلا بينا على المخزن، ورحنا. واللي حصل في مخزن الغلة ده ما يتقالش. اسمعوا القصة للآخر عشان القصة دي نار، مش ممكن، مش معقول. من ورا لأ طبعا. قال لي صدقيني اسمعي الكلام، أنا مستعد أديك الغلة مجانا، مش عايز منك حاجة. عمري ما شفت مرة حلوة بالشكل ده، خصوصا البطيخ كبير قوي. ده ايه الجمال ده، ايه الحلاوة دي، ايه الأنوثة الحلوة دي. قلت له يا راجل انت ما تتلم، عمرك ما شفت واحدة ست؟ قال شفت كتير بس زيك عمري ما شفت. قلت من أي ناحية؟ قال البطيخ الكبير والجمال والحلاوة والدلع. قلت للدرجة دي؟ قال وأكتر. المهم قال لي اسمعي السلام وأنا هعمل كل اللي عايزاه. بصراحة يا جماعة في اليوم ده شبعت الزبادي، عشان عمري ما شفت أحجام بالشكل ده، ولا كنت متخيلة إن يجي عليا يوم أشوف خرطوم بالشكل ده. خرطوم نار ودمار. أول ما شفته اتجننت، اتهوست. قلت النهاردة كده أنا هبقى في دنيا تانية خالص. وصلت المخزن والدنيا ساكتة تماما، بس صوت قلبي كان بيدق زي الطبول. عبد العظيم دخل جوه يجيب الغلة، وأنا واقفة بره عيني على الباب، والريحة اللي جاية من جوه مخلوطة بريح الغلة والخشب القديم وشوية حاجة تانية، حاجة تخلي الجسم يرجف من غير سبب واضح. طلع بعد دقايق شايل شوال صغير بس عينيه كانت بتلمع بنار غريبة. قال لي بهدوء مخيف استني قبل ما اديك الغلة، ايه رأيك نرتب المسائل شوية؟ قلت له بسرعة لأ طبعا، تظبيط مسائل ايه، انا ماليش في الحاجات دي. ابتسم ابتسامة عريضة وقرب خطوة. اسمعي بس، مش انتي عارفة ايه المسائل؟ قلت له انا قلبي بيخف. طب قول ايه المسائل بالظبط. اتك على الشوال وبص في عينيا بشراسة وقال بصوت منخفض، بصراحة يا سلمى أنا بقالي فترة طويلة قوي بدور على واحدة ملبن زيك، بطيخة كبيرة مشدودة حلوة كده، واحدة تخليني أنسى كل اللي شفته قبل كده. قلت له أنا بحاول أبعد للدرجة دي؟ قال وأكتر، نفسي آكل بطيخة زي دي طول النهار. أنا متعود آكل بطيخ في المخزن ده، بس بطيختك دي توطت على كل اللي أكلته في حياتي. سكت لحظة وبعدين قرب أكتر، صوته بقى همس. صدقيني لو خليتيني أجرب هتيجي كل يوم تقوليلي عبد العظيم أنا عايزاك تاكل بطيختي تاني. الكلام ده ضربني زي الصاعقة، الجسم سخن فجأة والركب ترجف، بس في نفس الوقت خوف غريب خلاني أتراجع خطوتين. هو واقف مكانه، عينيه مش بتتحركش عن جسمي، والمخزن كله بقى يضوي ضيق عليا. الغلة اللي في ايده سقطت على الأرض بهدوء، وصوته جه تاني أقرب أعمق، مش هتخسري حاجة، جربي بس، ولو ما عجبتكيش خدي الغلة وامشي. والسكون ده، السكون اللي حوالينا كان بيصرخ إن اللي جاي مش هيبقى عادي أبدا. السكون ده كان بيقتلني. المخزن كله بقى يتنفس معايا، والغبار اللي معلق في الهوا بيترقص تحت ضوء اللمبة الخافت. عبد العظيم ما اتحركش، بس عينيه كانت بتاكلني قطعة قطعة من فوق لتحت وبعدين ترجع تاني لعينيا زي ما يكون بيحفر جوايا. قلت له بصوت مرتجف بحاول أمسك نفسي، خلاص يا عبد العظيم أنا مش هقدر أكمل الكلام ده، اديني الغلة وأنا ماشية. ضحك ضحكة خفيفة مش ساخرة لكنها مليانة ثقة مرعبة. مش هتمشي دلوقتي يا سلمى، مش قبل ما تسمعي اللي جوايا. قرب خطوة واحدة بس، خطوة كفاية تخلي المسافة بينا تختفي تقريبا. ريحة عرقه المخلوطة بريح الغلة ضربتني، خلتني أدور شوية. أنا مش عايزة أغصبك، أنا عايزك تيجي بنفسك، عايزك تحسي إنك محتاجة اللي أنا هقدمهولك. البطيخة دي مش هتفضل محبوسة طول عمرها، هي عايزة تتسطح، عايزة تتزوق، عايزة تنبسط. كل كلمة كانت بتضرب في صدري زي مطارة. الجسم سخن، العرق نزل على رقبتي، والركب بقت ضعيفة. فجأة مد إيده بهدوء، مش عشان يمسكني لكن عشان يلمس طرف الشال اللي على كتفي ويعدله برفق غريب. شوفي، أنا مش وحش، أنا راجل بيحب الجمال وبيعرف يعامل الجمال صح. لو سبتيني هخليكي تحسي إنك ملكة، مش مجرد ست جاية تشتري غلة.
الكلام ده كان بيحفر في عقلي، بيخليني أفكر في الليالي الطويلة اللي بعيشها لوحدي، في الفراغ اللي جوايا، في الشهوة اللي كتمتها سنين. بصيت له في عينيه وشفت فيها جوع حقيقي، مش بس شهوة، جوع لشيء أكبر، لاتصال، لشيء يملى الفراغ ده. سكت لحظة وبعدين همست، ولو جربت. ابتسامته اتسعت لكن ما اندفعش، وقف مكانه زي اللي عارف إن الصيد وقع في الفخ بنفسه. جربي، ولو ما عجبتكيش أقسم بالله هسيبك تمشي ومش هطلب منك حاجة تاني. والمخزن كله بقى يدور حوالينا، الشوال اللي وقع على الأرض، الخرطوم اللي كان مستخبي تحت الغلة، والحرارة اللي بدأت تتصاعد بينا زي نار بتولع ببطء. كنت عارفة إن الخطوة الجاية هتغير كل حاجة، وإن اللي هيحصل بعد كده مش هيتقال بسهولة. اللحظة دي كانت زي اللي بيقف على حافة الهاوية، قلبي بيدق بجنون والعرق بينزل على صدري زي المطر، والمخزن كله بقى يحس إن الهوا نفسه بيترقب اللي هيحصل. عبد العظيم ما قالش كلمة تانية، بس مد إيده برفق، مسك إيدي مش بقوة لكن بثقة تخلي الجسم يستسلم بدون مقاومة. سحبني خطوة واحدة لجوه نحو ركن المخزن اللي الضوء فيه أخف والشوالات مترصة زي جدران تحمي السر ده. وقفت قدامي عينيه في عينيا وهمس بصوت خشن مليان رغبة مكبوتة: مش همسك غير لما تقوليلي مش هعمل حاجة غير لما تحسي إنك عايزاها بجد. الكلام ده زي السم دخل في عروقي، خلاني أحس إن الجسم كله بيصرخ نعم، مع إن عقلي لسه بيقاوم. رفعت إيدي ببطء، حطيتها على صدره، حسيت بدقاته السريعة تحت القميص زي اللي بيحارب عشان يسيطر على نفسه. فجأة رفع إيده التانية، لمس خدي برفق، وبعدين نزل لعنقي، وبعدين لكتفي. اللمسة دي كانت نار، مش مجرد إيد، نار بتولع كل اللي كان نايم جوايا سنين. قلت له بصوت مرتجف بحاول أمسك نفسي: خلاص يا عبد العظيم، أنا مش هقدر أكمل الكلام ده، اديني الغلة وأنا ماشية. ضحك ضحكة خفيفة مش ساخرة لكنها مليانة ثقة مرعبة: مش هتمشي دلوقتي يا سلمى، مش قبل ما تسمعي اللي جوايا. قرب خطوة واحدة بس، خطوة كفاية تخلي المسافة بينا تختفي تقريبا. ريحة عرقه المخلوطة بريح الغلة ضربتني، خلتني أدور شوية. أنا مش عايزة أغصبك، أنا عايزك تيجي بنفسك، عايزك تحسي إنك محتاجة اللي أنا هقدمهولك. البطيخة دي مش هتفضل محبوسة طول عمرها، هي عايزة تتفتح، عايزة تتزوق، عايزة تنبسط. كل كلمة كانت بتضرب في صدري زي مطارة. الجسم سخن، العرق نزل على رقبتي، والركب بقت ضعيفة. فجأة مد إيده بهدوء، مش عشان يمسكني لكن عشان يلمس طرف الشال اللي على كتفي ويعدله برفق غريب. شوفي، أنا مش وحش، أنا راجل بيحب الجمال وبيعرف يعامل الجمال صح. لو سبتيني هخليك تحسي إنك ملكة، مش مجرد ست جاية تشتري غلة. الكلام ده كان بيحفر في عقلي، بيخليني أفكر في الليالي الطويلة اللي بعيشها لوحدي، في الفراغ اللي جوايا، في الشهوة اللي كتمتها سنين. بصيت له في عينيه وشفت فيها جوع حقيقي، مش بس شهوة، جوع لشيء أكبر، لاتصال، لشيء يملى الفراغ ده. سكت لحظة وبعدين همست: ولو جربت. ابتسامته اتسعت لكن ما اندفعش، وقف مكانه زي اللي عارف إن الصيد وقع في الفخ بنفسه. جربي، ولو ما عجبتكيش أقسم بالله هسيبك تمشي ومش هطلب منك حاجة تاني. والمخزن كله بقى يدور حوالينا، الشوال اللي وقع على الأرض، الخرطوم اللي كان مستخبي تحت الغلة، والحرارة اللي بدأت تتصاعد بينا زي نار بتولع ببطء. كنت عارفة إن الخطوة الجاية هتغير كل حاجة، وإن اللي هيحصل بعد كده مش هيتقال بسهولة. اللحظة دي كانت زي اللي بيقف على حافة الهاوية، قلبي بيدق بجنون والعرق بينزل على صدري زي المطر، والمخزن كله بقى يحس إن الهوا نفسه بيترقب اللي هيحصل. عبد العظيم ما قالش كلمة تانية، بس مد إيده برفق، مسك إيدي مش بقوة لكن بثقة تخلي الجسم يستسلم بدون مقاومة. سحبني خطوة واحدة لجوه نحو ركن المخزن اللي الضوء فيه أخف والشوالات مترصة زي جدران تحمي السر ده. وقفت قدامي عينيه في عينيا وهمس بصوت خشن مليان رغبة مكبوتة: مش همسك غير لما تقوليلي مش هعمل حاجة غير لما تحسي إنك عايزاها بجد. الكلام ده زي السم دخل في عروقي، خلاني أحس إن الجسم كله بيصرخ نعم، مع إن عقلي لسه بيقاوم. رفعت إيدي ببطء، حطيتها على صدره، حسيت بدقاته السريعة تحت القميص زي اللي بيحارب عشان يسيطر على نفسه. فجأة رفع إيده التانية، لمس خدي برفق، وبعدين نزل لعنقي، وبعدين لكتفي. اللمسة دي كانت نار، مش مجرد إيد، نار بتولع كل اللي كان نايم جوايا سنين.
قلتله بصوت مرتجف بحاول أمسك نفسي. خلاص يا عبد العظيم، أنا مش هقدر أكمل الكلام ده، اديني الغلة وأنا ماشية. ضحك ضحكة خفيفة مش ساخرة لكنها مليانة ثقة مرعبة. مش هتمشي دلوقتي يا سلمى، مش قبل ما تسمعي اللي جوايا. قرب خطوة واحدة بس، خطوة كفاية تخلي المسافة بينا تختفي تقريبا. ريحة عرقه المخلوطة بريح الغلة دربتني، خلتني أدور شوية. أنا مش عايزة أخسبك، أنا عايزك تيجي بنفسك، عايزك تحسي إنك محتاجة اللي أنا هقدمهولك. البطيخة دي مش هتفضل محبوسة طول عمرها، هي عايزة تتفتح، عايزة تتزوق، عايزة تنبسط. كل كلمة كانت بتضرب في صدري زي مطارة. الجسم سخن، العرق نزل على رقبتي، والركب بقت ضعيفة. فجأة مد إيده بهدوء، مش عشان يمسكني لكن عشان يلمس طرف الشال اللي على كتفي ويعدله برفق غريب. شوفي، أنا مش وحش، أنا راجل بيحب الجمال وبيعرف يعامل الجمال صح. لو سبتيني هخليكي تحسي إنك ملكة، مش